Salam alaikum, et نكملوا الشيمي وندوزو la partie الثانية. Alors le Javel est une solution aqueuse d'hypochlorite de sodium de formule عطاونا la formule ديالو Na++ Cl-. يعني كيتكون من les ions de sodium ou من les ions d'hypochlorite. Alors عطاونا la formule chimique d'une solution aqueuse d'acide chlorhydrique. يعني l'acide chlorhydrique إما كنكتبوا H3O++ Cl- نزيدو هنايا AQ ولا نكتبوا H++ Cl-. À écrire les demi-équations électroniques des deux couples suivants. Alors, on a les deux couples oxydant-réducteurs, mais des couples acido-basiques, puisque ما كاينش هنا transfert de protons, mais transfert ديال les électrons. يعني باش ندوز من هذا لهذا راه كاين transfert ديال les électrons. Alors هذا الاول اللي كنبدا به c'est l'oxydant وهذا le réducteur. L'oxydant يعني capte qui reçoit les électrons, le réducteur qui donne, qui cède هو اللي كيعطي هاد les électrons. إذا في لا دومي إيكواسيون راه دائما هذا الأول يعني l'oxydant غادي تلقاو حداه les électrons. alors نبداو بلا دومي إيكواسيون الأولى وناخدو هاد لو كوبل بيسك راه ساهل من هذا. أو بالنسبة لو كوبل الأول عندي هنايا l'oxydant باش يعطينا لو réducteur. alors أول حاجة il faut équilibrer l'élément de chlore. عندي هنايا 2 il faut multiplier par 2. alors هنا عندي 2 charges négatives. alors pour équilibrer les charges كنزيدو les électrons. alors هنايا 2 charges négatives غادي نزيدو 2 électrons لأن كل électron porte une charge négative. alors هذه هي la demi équation ديال لو كوبل الأول. ندوزو لو كوبل الثاني. إذا كنكتبو l'oxydant et le réducteur كنديرو بيناتهم 2 flèches. عندنا une demi équation. alors في la demi équation كنديرو 2 flèches. كندوزو نشوفو واش هاد لا دومي ايكواسيون واش équilibré ou non. alors كنشوف بان هنايا Cl عندي 1 هنايا عندي 2 alors il faut multiplier par 2. عندي في هاد لو كوتي l'oxygène في هذا لا. alors pour équilibrer l'élément d'oxygène on ajoute la molécule d'eau. alors plus H2O. شحال عندي هنايا ديال l'oxygène 2. alors باش تكون عندي هنايا 2 كنضربو في 2 لا موليكول كامله كنضربوها في 2. alors كنلاحظوا بان ولات عندي هنايا الهيدروجين مي في هاد لو كوتي ما كاينش. alors pour équilibrer l'élément d'hydrogène كنزيدو H+. alors هنا عندنا 4 هنا نزيدو H+. هنا عندي 2 fois 2 c'est 4 alors غادي نزيدو 4 H+. عاد كندوزو نشوفو لي شارج. alors هنا عندي 2 charges négatives et 4 charges positives. فهاد لو كوتي ما كاينينش لي شارج. او هنا غادي نزيدو خاص يكون ميم نومبر ديال لي شارج بوزيتيف مع لي شارج نيجاتيف لان فهاد لو كوتي ما عنديش لي شارج. او كنزيدو هنايا 2 زيليكترون لان غادي يكون عندي دابا 2 شارج نيجاتيف مع 2 شارج نيجاتيف هي 4 شارج نيجاتيف et 4 شارج بوزيتيف. وبالتالي غادي تكون عندي هاد لا دومي ايكواسيون équilibrée. 2. Écrire l'équation de la réaction entre les ions chlorure et les ions hypochlorite. Alors les ions chlorure هما هادو كاينين في هاد لو كوبل سي لو ريدكتور ديال لو كوبل الاول و les ions hypochlorite سي l'oxydant ديال لو كوبل الثاني. اذا هنا عندنا واحد لا رياكسيون دوكسيدو ريدكسيون يعني كيشاركوا فيها دو كوبل. alors دائما الا تفاعل واحد لو كوبل لوكسيدون alors من لو كوبل الاخرى غادي تفاعل لو ريدكتور بحال اللي شفنا في لي رياكسيون acido-basique. دائما لا باز مع لاسيد. اذا هنايا l'oxydant مع لو ريدكتور. او في هاد لو كوبل هادي غادي تفاعل لو ريدكتور بطبيعه الحال غادي تفاعل مع l'oxydant ديال لو كوبل الثاني. او بالنسبه لي رياكتيف كاين Cl-. لو غادي نقلب هاد لا دومي ايكواسيون باش يكون عندي هاد Cl- ملي رياكتيف يعني باش نجمع هاد لي دو دومي ايكواسيون يكون Cl- ملي رياكتيف يعني كنجمع لي رياكتيف باش يعطيوني لي برودوي. الوغ هنا غادي نبدا ب 2 Cl- كتعطينا Cl2 plus 2 زيليكترون. او كنشوفوا بان هاد لي دو دومي ايكواسيون فيهم ميم نومبر ديال لي زيليكترون. الوغ مزيان دابا غادي نجمع ما بيناتهم بجوج غنجمعوا لي رياكتيف. او بالنسبه لي رياكتيف غادي تعطينا سي 2 Cl- plus 4 H+ plus 2 Cl-. alors flèche les produits Cl- et Cl-. c'est 2 Cl- plus 2 H2O.
Alors هذه هي la réaction d'oxydoréduction ما بين les ions de chlorure ou les ions hypochlorite. À 3, soit 250 ml de javel contenant une quantité de matière d'ion hypochlorite, لأن قلنا le javel راه كيتكون من هاد les ions hypochlorite. Alors هاد le volume اللي خدينا ديال le javel راه خدينا فيه هاد la quantité de matière 0,41 mol a été mélangé avec un détartrant à base d'acide chlorhydrique dans une pièce de volume de 3,5 mètres cubes. يعني هنا عندنا ميلونج ديال لو جافيل مع هاد لو ديتارترون اللي لا باز ديالو يعني كيتكون من لاسيد كلورهيدريك. Alors 1 établir le tableau d'avancement relatif à la transformation chimique précédente. Alors شنو هي لا ترانسفورماسيون اللي غادي توقع بيسك عندنا هنايا لو جافيل اللي كيتكون من هاد لي زيون هيبوكلوريت وهاد ديتارترون اللي كيتكون من لاسيد كلورهيدريك. لاسيد كلورهيدريك فيه لي زيون Cl-. Alors غادي يوقع واحد لا رياكسيون entre les ions hypochlorite ou les ions Cl-. فايتنا حددنا l'équation ديال هاد لا رياكسيون. alors نقدروا نرسموا لو طابلو دافونسمون. اذا كنكتبوا في هاد لو طابلو ليكواسيون équilibrée هنا راه Cl2 ماشي Cl-. alors كنكتبوا هاد l'équation كنعمروا فيه دي كونتيتي د ماتيير. alors بالنسبه Cl au moins عطاونا لا كونتيتي د ماتيير اللي خدينا في ليطا انيسيال سي 0,41. بالنسبه ل H+ و Cl- ما عطاوناش لي كونتيتي د ماتيير ديالها مي عطاونا واحد المعلومه بان H+ و Cl- اون ايتي انترودوي اون اكسي يعني موجودين بوفره كاينين بكثره ونقدروا نشوفوها بهاد لي فوليوم اللي عطاونا. الوغ بالنسبه هاد لي فوليوم ما غاديش نحتاجوهم يعني غير باش نعرفوا بان هاد لو جافيل راه لا كونتيتي د ماتيير ديالو قليله بالنسبه لهاد ديتارترون. الوغ هاد ديتارترون راه كيتكون من لاسيد كلورهيدريك. الوغ خدينا واحد لو فوليوم كبير ديال هاد ديتارترون وبالتالي حتى لا كونتيتي د ماتيير ديال H+ وديال Cl- غادي تكون كبيره يعني غادي يكونوا موجودين بوفره. كنكتبوا في لو طابلو دافونسمون اون اكسي ماشي في اي تمرين. الوغ هنا غير حيت قالوا لنا راه اون اكسي وما عطاوناش لي كونتيتي د ماتيير ديالهم. اما في دي زيكزارسيس اخرين يعني الا ما قالوا لكش راه اون اكسي راه كاينه شي طريقه باش تحسب لي كونتيتي د ماتيير. بالنسبه ل H2O فاش كيكون عندي دي سوليوشن اكوز راه كيكون اون اكسي كيكون موجود بكثره. كيبقى لنا هنايا غير Cl au moins عندنا لا كونتيتي د ماتيير ديالو. بالنسبه ل Cl2 يعني هو parmi les produits. alors في ليطا انيسيال يعني مازال ما بدات لا رياكسيون مازال ما تكون هاد لو برودوي alors سي زيرو. بالنسبه ليطا انترميديير غادي تنقص من هاد لا كونتيتي د ماتيير ديال لي زيون هيبوكلوريت واحد موان دو اكس لان هاد دو عندنا هنايا في لو كوفيسيون ستوكيومتريك 2 يعني كنديروا موان دو اكس و Cl2 غادي تبان واحد لا كونتيتي د ماتيير ديال 2 اكس. بالنسبه لليطا فينال كنعوضوا اكس باكس ماكس يعني لافونسمون كيكون ماكسيمم. alors 2 calculer la quantité de matière N du gaz toxique produite. alors شكون هو لو غاز توكسيك اللي ينتج هو Cl2. alors Cl2 كنعرفوا بان سي ان غاز توكسيك. alors باش نحسب لا كونتيتي د ماتيير ديالو alors la quantité de matière finale ديال Cl2 alors هي هذه هي 2 X max. وبالنسبه لإكس ماكس غادي نحسبها من هنا لان كنعرفوا بان Cl au moins هو لو رياكتيف ليميتون. بما ان هادو موجودين بكثره يعني هذا هو اللي غادي يتسالى الاول يعني هو لو رياكتيف ليميتون. الوغ غادي نكتبوا بان Cl au moins ولا لي زيون هيبوكلوريت اي لو رياكتيف ليميتون يعني هو اللي غادي يتسالى هو اللي غادي يحبس هاد لا رياكسيون. الوغ الا كان هو لو رياكتيف ليميتون يعني لا كونتيتي د ماتيير ديالو في ليطا فينال ولا كونتيتي د ماتيير في ليطا فينال هي 0,41 موان 2 اكس ماكس est égal 0. من هنا غادي نجبدو اكس ماكس. الوغ اكس ماكس est égal 0,41 divisé par 2. اذا كنعوضوها هنا كنعوضو اكس ماكس ب 0,41 divisé par 2 ولا نحسبوها عاد نعوضو يعني هنايا نعوضو باش نختزلو ب 2 0,41 divisé par 2. alors la quantité de matière finale de Cl2 c'est 0,41 mol.
يعني même quantité de matière ديال Cl au moins. علاش؟ لان عندهم même coefficient stoichiométrique. يعني la quantité de matière اللي غادي تستهلك من هاد لو رياكتيف غادي تبان من هاد لو برودوي. alors داكشي علاش لقينا même quantité de matière. 3. On déduire le volume de gaz toxique dégagé à 20 degrés Celsius et à pression atmosphérique normale. Alors هنا باش نحسبوا le volume شنو عندنا la quantité de matière ديال Cl2. بغينا نحسبوا le volume. alors كنعرفوا بان la quantité de matière ديال هاد لو غاز عندي هنايا ان غاز. alors la quantité de matière هي le volume ديال هاد لو غاز divisé par le volume molaire. ما عطاوناش هنا le volume molaire ولكن عطاونا la température c'est 20 degrés Celsius ou la pression atmosphérique. وفي هاد les conditions يعني إلا كانت la température 20 degrés Celsius ou la pression atmosphérique يعني un atmosphère يعني le volume molaire راه شفناها في الدرس الأول. le volume molaire في هاد الحالة est égal 24 litres par mol. دابا كنعوضو بغينا le volume. alors le volume est égal la quantité de matière de Cl2 fois le volume molaire. La quantité de matière c'est 0,41 fois 24. alors غادي نلقاو c'est 9,84 litres. alors هذا هو le volume ديال Cl- اللي تكون à la fin de la réaction.